يجب أن تقدم البدائل، أن تقدم النصح، وتستنى الانتخابات وتحترم الشرعية. هولاند ما عندوش 30% من الشعب الفرنسي اليوم معاه، ما راحوش داروا عليه انقلاب، راهم يستناو حتى تكمل ال mandat نتاعو باش يدخلوا في انتخابات يمكن ينجحوا ولا ما ينجحوش. اردوغان عنده 40%، 60% ضده، راهم معترفين به وعاطينه يشكل حكومته. اوباما ما عندوش الشعبية الكافيه، ومع ذلك راهم يستناو حتى تجي الانتخابات باش يجي الحزب الجمهوري يتقدم باش ربما ينجح. احنا نروحوا نديروا انتخابات ويخرج رئيس ب 80%، ومن بعد يقولوا هذه لا، نعاودوا نلعبوا. احنا مش نلعبوا في البوكر. معارضة لما تحتار.